وصفتي لليوم وصفة مميزة إن شاء الله رح تعجبكم. رح أعمل كيكة البردقان، كيكة أيام زمان، طريقة بسيطة وسهلة. يلا تعالوا نشوف كيف طريقة التحضير. بحتاج 4 بيض بحرارة الغرفة، وبحتاج رشة ملح صغيرة، وبحتاج معلقة خل. وهلأ رح أخفقهم. وهلأ رح أضيف كاسة سكر وأخفقهم. وهلأ بحتاج معلقة فانيلا ورح أنزلها وأخفقهم. وهلأ رح نزل معلقة لبن زبادي وأرجع أخفقهم. وهلأ رح نزل برش البردقان. وهلأ رح نزل نص كاسة زيت نباتي وعلى دفعات مع التحريك. وهلأ رح نزل نص كاسة عصير بردقان. وهون عندي 2.5 كاس طحين منخول، ورح نزل عليه معلقة baking powder وأقلبهم مع بعض ونزلهم فوق الخليط بالتدريج مع التقليب. وهيك عندي نزلت أول دفعة طبعا مع التقليب، وبعديها بس ينعم معي بنزل الدفعات الثانية، ولازم تكون حركة الإيد سريعة. وهيك عندي بعد ما جهز الخليط، هلأ قالب الكيك دهنته بمعلقة طحينة ومعلقة زيت ورح نزل الخليط فوقه. وهيك عندي بعد ما نزلت الخليط رح ريحه 5 دقايق. وطبعا قبل ما ندخله الفرن بنخبط القالب خطين طبعا عشان نطلع الهواء اللي فيه، وبندخله على فرن محمى قبل بوقت على حرارة 180 بالرف الوسط، بنخليه 10 دقايق، بعدين بنوطيه 150، بياخد تقريبا معنا نص ساعة. وعندي هيك بعد ما جهز قالب الكيك طلعته من الفرن، والله ما بحكي لكم الريحة واصلة لعند بيت الجيران، ريحة بتجنن عن جد بتشهي القلب. بدي خليه يبرد شوي بعدين اقلب الكيك. شوفوا لي الكيك، شوفوا من جوا، شايفين كيف من جوا ما شاء الله. شوفوا لي اللون، شوفوا لي بس الارتفاع، اسم الله، شوفوا لي الهشاشة، بيشهي ما شاء الله. كنت معكم نسرين السعدي. لو عجبتكم وصفتي ما تنسوا الاشتراك بصفحتي، وصحة وهنا للجميع، دمتم بأمان الله.